السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. في تغيير في هذا التوقيت الآن نشاهد اللاعب صالح جمعة المعار من الأهلي المصري سيكون مكان محمد أبو سبعان كتغيير بالنسبة للمدرب الصربي رازوفيتش بحثا عن تغيير في النتيجة. صالح جمعة أحد اللاعبين اللي يقدم أداء جيد سيشارك الآن كورقة مهمة قد تكون رابحة في شوط المباراة الثاني وأكثر مما يتم تقديمه حتى الآن. الكرة بتتحول في نص الملعب صالح جمعة في الجنة ريفاس تصويبة تأخر ريفاس لم يمرر ولم يسدد الكرة بتضيع الكرة حارس المرمى مصطفى ملائكة يتصدى تحول سريع من الدفاع الى الهجوم ممتازه من حارس المرمى منجرشي لو استلم منجرشي ما استلم اللقاء. كنت اتكلمنا في معلومه غريبه في هذه المباراه 16 مواجهه سابقه جمعت الفريقين في الدوري ولا مره كرت احمر. تخيل ان الكرت الاحمر يشاهد ويحسب حساباته. هل هناك اوراق رابحه؟ هل هناك تغييرات قادره على تغيير؟ فوزه في مباراة اليوم يصل بالفريق إلى فارق نقاط 4. مهم بالنسبة للهلاليين أن يظل هذا الفارق قبل مواجهة المنافس اليسرى إلى روجيرو إلى صالح جمعة روجيرو تمويل يكون من خلاله تعويض. نشوف كوستافو يرسل كرة صالح جمعة نقلة 2-3 حتى الحكم يفوتها قوية لكن بعيدة حاولوا تبغيها بالقدم تبغيها ما شاء الله. اتذكر روجيرو يحاول روجيرو يتقدم روجيرو بيلعب الكرة فيها تمريرة فيها كرة للفيصلي فيها خطأ أم ماذا؟ هناك خطأ في وقت سيكون فيه من الصعب التعويض. شوف أسامة هوساوي شوف سيروتي صالح جمعة يكسب الخطأ في الدقيقة الأخيرة. هل يفعلها فريق الفيصلي عن نابستير اللي قدم شوط ثاني افضل من الشوط الاول بالذات في ال20 دقيقه الاولى له في الشوط الثاني وصل هدد. الان كره تلعب بها اعصاب المدرب كره في مهمه اولى في الدقيقه الاخيره كيف ستمر كيف ستكون نشاهد ونتابع الان عبد الله عطيب في الدقيقه عبد الله المعيوف في الدقيقه الاخيره. شوف جوستافو صالح جمعه ضربوا عليه يقول له جوستافو خليها صالح جمعه يقول له انا اللي مسوي الفاول. الان شوف اللقطه ما فيها ما تعازموا عليها كل واحد يبغي يخلصها. هذا رازوفيتش حدد يا رازوفيتش من يشوت واقفين 3 ولسه يتكلمون ولسه ما تفاهموا. الان حتى ادواردو المهاجم الثاني او البديل لكن كره ثابته في 3 دقائق كوقت بدل ضايع بتوقف جماهير الهلال الان على اعصابها في ترقب في انتظار صالح جمعه. صالح هو اللي سوى الخطا واليوم جمعه في ملعب الجامعه وعنابي ستير والان نشاهد هذه الكره التي قد يعود من خلالها الفيصلي بيلعب الكره المعيوف يتنفس جمهور الهلال الصعداء. شوف اللقطه الماضيه رازوفيتش الكره عدت الحائط في اتجاه حمد المنصور اخر دقيقه للوقت بدل الضائع اللي احتسبها حكم مباراه روجيرو الخطير بيلعب الكره في مكان صالح جمعه فيها تمريره حمد المنصور حتى الان نقاط غاليه جدا حتى الان هدف وحيد صحيح لكنه كافي لان يصل الفارق الى 4 نقاط يتربع من خلالها في الصداره قبل نهايه الدوري في الجولات الاربع بحثا عن اللقب رقم 15 في تاريخ النادي. هذه كرة صالح جمعة ولكن في نفس المكان اللي كان فيه المعيوف رازوفيتش. سلمان ميليسي يا سلام فيها خطأ